شد الرحال من الحشا معادلك في الصدر زاد يكفي طعون البارحة اللي ما تشافت في جسدي قفلت بيبان السهر معاد أبي غير الرقاد اليامتها وأنا أتبعك مثل الظلام السرمدي لصار حبك ما وراه إلا المكابر والعناد أنا ترى ماني على طرد المقفين محدي الشاعر اللي هام بك يقدر يهيم في كل واد ميرنت لعرضتك في جوجة الخلا وين تغدي جيتك وأنا جرحي ندي ولا بغيت إلا الضماد ولا دريت إن الضماد أقسى من الجرح أندي جيتك عشان أعشق بشر ما هو بعشان أعشق جماد جيتك عشان أنهي معك حزني ما هو بجيت أبتدي دورت في ضلوعك دفا ولا لقيت إلا الرماد صدرك مثل ليلة شتا واللي ورا الحدب بردي على بياضك ما لقيت في خافقك غير السواد وعلى فياضك ما رويت إلا السراب الجرهدي لو كان في وجهك حياة ما ترخص أيام الوداد ما تدري إن العمر يقفي وإن الأيام تعدي يلعن أبوك 4 سنين أجاهد أحزانك إجهاد وانت بزعل ليلة هدمت 4 سنين بعدي ما هو وكاد إنك تخاف مفارقي مير الوكاد إن الردي مهما عملت يرد للطبع الردي يمكن يحنن كل جفا يمكن يجننك البعاد لكن تتوب من اللعانة والعناد أقطع يدي أنا أكثر إنسان أجودي وقف معاك في هالبلاد وانت أكثر إنسان أنا غدرت في صدق رجال أجودي يوم اعتبرت أن العلاقة بيننا كبوة جواد أنا اعتبرت الليلة هاللي جابتك يوم سعدي وأنا اعتبرتك سيدي يوم الغلا في الصدر ساد ولا أنت حتى من تكف وأقول لك يا سيدي لو كنت للخير مهدي كانت تعب وياك فاد لكن تعبت في واحد ما هو على الخير مهدي اللي حصل من تحت راس محبتك كفة وزاد أجهدت مير المشكلة ما فاد وياك أجهدي كنت أعشقك على البساطة الأحمدي والعشق باد واللي أتركتك بتركك على البساطة الأحمدي ودامك على نفس الطريقة السرمدي غاوي طراد والله لصير أبعد عليك من الثريا والجدي وإن كان لك صبر مدي يقوى على ليلة الهجاد أنا ترى معادلي صبرا على صبرك مدي يعني إذا كنت محدي على المكابر والعناد أنا بعد ماني على طرد المقفين محدي.